السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال في هذه الايام المباركة ان شاء الله، ويبلغنا سيدي ربي رمضان الفاقدين والمفقودين، وبالشفاء لكل مريض ان شاء الله، وبالسعاده لكل الواحد ان شاء الله في البيت ديالو، واللي كيتمنى شي حاجة ربي يحققها له. الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ خوتنا المسلمين مساكن فين ما كانوا يا ربي يا ربي يا ربي. الحبيب وهاد ليلة الجمعة يا ربي، امين امين يا ربي. قلبنا كيتقطعوا على هادوك الناس مساكن اللي ديال القصر الكبير وديال تطوان العرايش، كاع اللي دايز عليهم الفيضان كلهم مساكن. كلهم كاع المدن المغربية كاملة. الله يجعل ربي يرفق بينا وبهم بالجميع. قلوبنا كتقطع من جهتهم، ولكن الغالب الله ما عندنا ما بجهدنا ليهم حتى شي حاجة. نتمنوا منكم خوتي المشاهدين، قبل ما تعطيكم الوالدة التحية، نتمنى منكم المشاهدين الله يجازيكم بخير انكم تدعوا معاهم. الله يسهل عليكم. غدا الجمعة نهزو كاملين يدينا ان شاء الله، ونطلبوا سيدي ربي انه يرفق بينا ويعطينا الشتا على قد النفع يا ربي. الحمد لله عليها، هي راه كلها خير، ولكن نتمنوا الله سبحانه وتعالى يعطينا على قد النفع وما يديهاش بالاعمال ديالنا الخايبة. راه حنا ضعاف تحت الله سبحانه وتعالى، اللي جا كيغلبنا، كان جات الشمس كتغلبنا، جات الشتا كتغلبنا. نتمنى الله سبحانه وتعالى يتجاوز عنا وعن سيئاتنا ويتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي. وتشجعوا وليداتكم، يعني ماشي غير نتوما كاملين، كنهضر نبداو براسنا حنا وانتوما، وكاملين نشجعوا وليداتنا ونشجعوا الازواج ديالنا والاباء ديالنا وخوتنا، نشجعوهم على انهم يعمروا المساجد. مشات لي الكلمة والله العظيم، اعجاز اللسان. يعمروا المساجد لا ولا قوة الا بالله. المساجد يأمروا بيوت الله سبحانه وتعالى، يأمروها بالذكر وبالصلاة، يعني ويصليو في الوقت ويطلبوا سيدي ربي والاستغفار ويقراو القرآن والصلاة في الوقت ديالها، ونطلبوا سيدي ربي ما يغضبش علينا ويسامح لينا ويتجاوز عنا. الحمد لله الشتا كلها خير، امين. الشتا كلها خير، ولكن الله يجعل ربي يعطيها لنا على قد النفع، لا الشتا ولا الشمس ولا اي حاجة، يعطيها لنا سيدي ربي على قد النفع. وهذا جهدنا عليهم هو الدعاء. هذه الليلة ديال الخميس حنا كندعوا معاهم الله يفرجها علينا وعليهم. ليلة الجمعة يعني اليوم الخميس بالليل. نتمنى من الله سبحانه وتعالى هذا الفيديو غنحاول غدا ان شاء الله غادي نحطو لكم بكري، ما غنحطوش حتى 8، غنحطو بكري باش، لان كتكون واحد الساعة مستجابة عند الله سبحانه وتعالى ما بين صلاة العصر وصلاة المغرب، كتكون واحد الساعة مستجابة، وبالاخص يعني اخر ساعة من العصر يعني قبل المغرب بساعة كتكون الدعاء مستجاب. نتمنى من الله انكم تدعوا مع اخوتنا المسلمين فين ما كانوا، ربي يفرجها علينا وعليهم وعلى الجميع، والله يوقف معنا ومعاهم. وكاع اللي ضاعوا لهم شي حاجة، ضاعوا لهم يعني الخسائر في المواشي ديالهم، في ديورهم، في رزقهم، ربي يعوضهم خير. نتمنى من الله ما تكونش غير الخسائر البشرية، اما كل شيء رزق ربي ان شاء الله غادي يعوضوا ليهم. وهذا الشيء اللي كاين البنات وخوتي وخواتاتي، الله يجازيكم بخير، ونتمنى لكم نتوما جمعه مباركة ان شاء الله بالصحة والسلامة. وباش ما تمنيتو يا ربي. شنو بغيتي؟ الكوكوط الاخرى الصغيرة فين؟ الصغيرة راهي عاد غسلتها. هذا ما عطيت تحية من لبناتك وقولي لهم شنو كديري. السلام عليكم وليداتي وبنياتي، لاباس عليكم؟ كي بقيتو شوية؟ نبغيوكم تكونوا على خير وبخير وصحة جديدة يا ربي، والله يجعل سيدي ربي يقبل منا ويقبل منكم صالح الاعمال يا وليداتي. ودعوتنا مع هاد خوتنا مساكن المسلمين جميعا داخل الوطن وخارج الوطن، دعوا مع كل شيء، وبالخصوص هادو المساكن اللي وقع لهم هاد الفيضانات وهاد الشيء، الله يجعل سيدي ربي يباوب علينا وعليهم، والله يجعل سيدي ربي يعوضهم خير. وسيدي ربي الحبيب ما كيعطينا غير اللي فيها الخير، الحمد لله على كل حال. ربي عطينا الشتا فيها الخير، عطينا الشمس فيها الخير، غير حنا العبد المقناط كنقنطو من اللي جانا من الشتا كنقنطو منها، من المرض كنقنطو منه، من الشمس كنقنطو منها، ولكن لا قنطه تحت الله تعالى وتبارك. لا قنطه يا عبدي رزقك على عمرك في يديك. اللهم لك الحمد. هادشي اللي عطينا سيدي ربي نحمد الله ونكثروا له في الحمد، ونقولوا يا ربي ليه الحمد والشكر، ليه الحمد والشكر على كل اللهم لك حال. الحمد، اللهم السراء لك الحمد، والضراء. اللهم لك الحمد. وهذه الجمعة ندعوا مع خوتنا، الله يعوضهم خير ان شاء الله، الله يعوضهم خير كاع على اللي ضاع لهم الخسائر ديال الغلة ديالهم ساكن، ولا المواشي ديالهم، ولا رزقهم، ولا ولا بلاداتهم، بيوتهم، ولا بيوتهم، ولا ديورهم، ولا هذا بلادهم، ولا رزقهم. الله يعوضهم خير ان شاء الله. نتمناهم الله تعالى وتبارك يبقاو غير هما بوليداتهم وبالروح، والله يجعل سيدي ربي يعوضنا ويعوضكم الخير وليداتي. وما تنساوش الدعاء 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 معاهم ان شاء الله. غدا الجمعة، هاد ليلة الجمعة وغدا ان شاء الله الدعاء تاع وليداتي مع كلشي ندعاو، لا وليداتنا ولا حنايا ولا خوتنا ولا حبابنا ولا عائلتنا ولا كلشي ندعاو وليداتي. الله يجازيكم بخير وتبارك الله عليكم العزاز الغاليين. وها حنا كنشاركوا معكم واحد شوية ديال البقوله كما شفتوا معنا، واحد تشهيناها وشرينا واحد جوج قبيطات. كنا مشينا نشوفوا، مشينا نطلوا على مهم فؤاد، الله يشافيها حتى هي ويشافي جميع المرضى المسلمين يا ربي، ويرحم موتانا وموتى المسلمين في هاد ليلة الجمعة يا سيدي ربي العزيز. ودابا جبنا هاد البقوله ان شاء الله غادي كنا جايين حبسنا مول الطاكسي مسكين رغبناه، قلنا له غادي نديروها نيشان. انا ندير معكم الطريقة هذه ما عمرني درتها، اول مرة غنديرها، واخا كيديروها البنات وكيقولوا لي ديريها خالتي. لا كنديروها، انا كنديرها سميتها للرجله، الرجله انا ما كنديرها لا للرجله ولا للبقوله، كنفورها حتى انا. ولكن دابا ان شاء الله غادي ندير غير، حيت غير شوية ما غيترفدليش في الكسكاس، غادي نديرها غير في الكوكوط وندير عليها كلشي ان شاء الله. وانتم تابعوني العزاز حتى للاخر ان شاء الله. هانتوما البنات معنا، هذه اول مرة غنجربوها الطريقة، غنديروها في الضله ونشاركوها معكم هي وكيفاش جات. بغينا غير نشاركو معكم فيديو وندعوا مع خوتنا، والله العظيم الا قطعوا لينا في قلبنا وبزاف بزاف بزاف. كنشوفوا داكشي اللي وقع، قال هذاك لا في القصر الكبير ولا في تطوان ولا في العرايش ولا في اصيلة ولا في سيدي قاسم، سيدي جرف الملح، كلشي. حتى انا بلادي تاونات راه مساكن كلشي. تانا اختي والله العظيم الا مسكينه الا ساكنة في وسط الماء داير بها العيون تبارك الله. ما كيفاش نديروا لهم الجهد الى جهد الله تعالى وتبارك، هذيك الشيء ديال الله سبحانه. طرطقوا العيون تبارك الله، عرفتي دايرين بالدار، عرفتوا والله القاسم الا شي ديك البلاصة فين كنا كنجلسوا اللي كنا كنصوروا معاكم كلهم هذوك ولاو هما كلهم عيون تبارك الله ما شاء الله. الله يعطيها لنا على قد نفعه وصافي يا ربي. هادشي اللي نتمنى، الله يعطينا كلشي بالخير وكلشي بالرفق ان شاء الله. امين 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 امين. وهاد البقوله كنا مشينا شفنا ماين فؤاد، الله يجعل ربي يشافيها ويعافيها حتى هي في هاد ليلة الجمعة، وكنا راجعين في الطاكسي انا والام ديالي، وشفناهم كيتباع في الطريق. هذيك البلاصة معروفة بالنقا ديالها يعني الجودة كيحيدوها في الداليه والخوخ والشجر يعني ديال الفواكه. رغبنا مول الطاكسي وقف لينا وهبطت خديت شي قبيطات وصافي، قلنا غير ندوقوها. هادشي اللي كاين، غسلناها مزيان، شفناها في الشبكة ولينا حطيناها فوق هاد الزويب. دابا راه الليل هذا غادي نديروها نتعشاو بها ان شاء الله باذن الله، ونشاركوا معكم الطريقة ديال الوالدة كيفاش كدير لها، كيفاش كديروا لها كاملين. هي الصراحة الطريقة ديال الكوكوط هكايا اول مرة غنجربوها. هاد الطريقة كنديروها لهذيك الرجله، يا الله حنا كنفوروها في الكسكاس وعاد تنديروها، ولكن ان شاء الله حتى هكا غادي تجي زوينة. وهانتوما تابعونا حتى الاخير، الله يجازيكم بخير. نكملوها بالتقطاع وحنا معكم. بالنسبة هنايا عندي شرموله، انا درت الثومه والربيع، انا كنت شرموله هنايا باش نديروها، وهنا الملحة والكمون والتحميره السودانية عندك كاينه. المهم هانتوما معنا ان شاء الله حتى الاخير. فيه غير الربيع والثومه. دابا الزيت يديريها كاع تقريبا كلها، خلي غير شوية منها باش تجي زوينة. ما دايرة لا ملح لا حتى حاجة، شرموله مسوسه. فين هي السودانية؟ نجبدها. زرعه القزبر ما تحتاجيهاش. هذا قزبر مدنوس ولا غير مدنوس؟ لا فيها القزبر ومدنوس بجوج. اي صافي. يعني نقلب كلات الحرورة عندك راه ماشي غير حره، حره بزاف. يا ربي دير الخير يا ربي يا ربي. امين يا ربي. انت كديري غير الكمون والملحه والتحميره السودانية صافي، زيت البلدية. واش غنديروا لها؟ شي اللي عطا الله. بسم الله. قبطي من القرع من الراس. لا انا شدها في كلها. حتى طيب عاود شوفي. غندير لها شوية الماء. غندير لها واحد الكاس الماء، قياس كاس دير لها كاس انت. صافي منين طيب نرجع معكم اخوتي. خدي شي زيت. بشوية عليك. هانتي هاي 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 الله يعطينا الصحة. شوفي واش طابت، قلبيها طايبه. هاي الله يعطينا الصحة. دابا البنات ما تزيدي لا زيت لا والو، صافي مزيانه مزيانه، ما ناقصاش الزيت بلدي. دابا اش غديري لها؟ هذا حامض بلدي غتعصري فيها. نعصر شوية د الحامض فيها. نعطيك الصاره، ديري يديك باش لا كان العظم يطيح في يديك. الا طاح غنهزو. بقى تزيد تشحر شوية. نشحر لها غير هاد الحامض اللي غادي ندير فيها. هاكي الموس طاح على المغرفه. كديري الزيتون. هانتوما البنات حنا كنديرو الزيتون هكا الحمر، هذا راه ديال الدار، مصوب ديالنا ديال الدار. هذا الحامض بلدي اللي شاركت معكم في واحد الفيديو قديم، الا شفتو كي كيبقى تبارك الله مشمع، حتى هو حامض بلدي. وهذا الحامض البلدي حتى هو حنا قصرناه ونقطعو طريفات هكاك باش يجي المذاق ديالو زوين. شريف عندك راس. نجيب شي زيت. خدي هاد الزرق الكبير احسن. لا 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 صافي دابا تشحر غير واحد شوية البنات، غير تشرب غير هاد الحامض اللي درنا لها الحامض صافي، وغادي نطفيو عليها. وبهذه المناسبة نبغي نقول البنات شكرا لكم بزاف على التعليق ديالكم في الفيديو اللي حطينا لكم اليوم الخميس. شكرا لكم، الله يجزيكم بخير، تعاليقكم زوينة، ضحكتونا وضحكنا معكم شوية. شكرا لكم. وتنقول لاختي مالك كار الله يفرجها عليك والله يحقق لك داكشي اللي كتمنى ان شاء الله باذن الله. امين يا رب غتسدي معاها. الله يجعل سيدي ربي يفرجها عليك وعلى وعلينا وعلى الجميع. امين. الله يفرجها علينا وعليك وعلى اللي كيتمنى شي حاجة الله يجعل ربي يحققها له يا ربي الحبيب. وبالمناسبة العزاز الغاليين راني غير كنضحك مع بنياتي، راه ماشي كنعايرهم بصح ولا غير كنضحك معاهم، كنعرفوهم هما راه عارفين يعني تعاليق زوينة اللي داروا، ما كاينش شي واحد اللي دار شي تعليق خايب. وشكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة، الله يحفظكم الله يجازيهم بخير. حنا راه خوت الحمد لله الحباب ديالي، وشكرا لكم بزاف بزاف، الله يحفظهم لينا. راه تيضحكوا ومرحبا بكم. ديري هذيك الجهة الاخرى الصفا هكا ماشي يدخل الحامض هكاك. لا باش انا ما بغيتش ندير هكا اختي، بغيت نحطو على القشرة هكا باش يجي زوين. ها انت يا الحامض ديالو زيد يدخل. انت يا لاله. كان هذا هو الطبق النهائي ديالنا البنات، وسمحوا لنا الا شهيناكم بالبقوله يا العزاز الغاليين، وتبارك الله عليكم وليداتي وبنياتي، تكون في الجنة ان شاء الله. حتى لهنا تنقول لكم مع السلامة المشاهدين، الله يجازيكم بالخير، الله يسهل عليكم. نزيد نكملها بزبق الزيتون. صافي راه مزوينة راه باينة الامداء البنه ماشي الى الزواق. ايوا قبلوا علينا ويسمحوا لنا الا شهيناهم. الله الله شحال باردة. صافي ديري بالمعلقه. لا صافي. الله يعطيك الصحة. هو ديال المشاهدين، السلام عليكم، الى اللقاء، bye bye. تلاقوا الفيديو الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. الله يحفظكم.